لولو؟ انت ماما. مين قبل شوي اجى عم ببكي كتير كتير؟ انا. ليش؟ انا نقطة مرة. ياك عندي مصاري؟ شد عندي؟ عدي لاشوف. واحد اثنين ثلاثة أربعة. بس عندي 4؟ لا، واحد اثنين ثلاثة أربعة. طب ليش بكيتي؟ طب ليش بكيتي؟ عندي 5 ليرات. طيب ليش بكيتي انتي؟ نكفونا. شو؟ نكفونا بس ما بكفوكي بس تشتري علكة. والله يا guys اجت عم تبكي محروق قلبها، محروق قلبها والله العظيم. رح احكي لكم القصة. هاي البنت بوصيها دائما ما صرت تفتحي شنطتي عشان ما تتعب نفسيتك. بتروح تفتح شنطاي، اجت عم تبكي، ايش بك يا ليلى ايش بك؟ قال ما في عندك غير 5 ليرات. هو في كروت بنك.